هلا بيكم زوار حياكم، لابو طلبه اليوم ممشاكم. هلا بيكم زوار حياكم، لابو طلبه اليوم ممشاكم. اليوم مشاي كثرها، هاي عد الله كبرها، جلبه وبهذا الدرب، جلبه وبهذا الدرب. النوب مو هاي المصيبة، وداعت الفرق حبيبة، العرف طبقت والغروب، العرف طبقت والغروب. يا هلا بهاي الرواية، الرفرفت فوق المناية، هلا بفرسان الحروب، هلا بفرسان الحروب. يا ابو طلبة تفجرينا، وداعت الزهرة الحنينة، لجل ما همنا الضروب، لجل ما همنا. الله الله نموت متمنين كون حذاكم، لو طلبه اليوم ممشاكم. هلا بيكم زوار حياكم، لو طلبه اليوم ممشاكم. هلا بيكم زوار حياكم، لو طلبه اليوم ممشاكم. يا ابو طلبة اليوم جيتك، طايح بشدة ونخيتك، حتى روح مع العلا، حتى روح مع العلا. وانت اكيد ترد علي، وداعت الزهرة الزكية، يا هلا ومية هلا، يا هلا ومية هلا. يا ابو طلبة الحال صعبة، وخادمك مشلوع قلبه، عنده حاجة اقضيها له، عنده حاجة اقضيها له. عند باص شلون اعوفه، وداعتي القطع جفوفه، من قيادة كربلاء، من قيادة كربلاء. يا اللي بجيت وقال ما ننساكم، لو طلبه اليوم. البث الشبكي جعفر مهل السماوي، جعفر مهل السماوي، جعفر مهل السماوي. اليوم ممشاكم. هلا بيكم زوار حياكم، لو طلبه اليوم ممشاكم. تريد حلفك بالعليلة، لو بعمة العقيلة، لو بدم المنذبح، لو بدم المنذبح. يا ابو طلب احنا ابتلينا بفقرة ما حد مر علينا، جروحنا انترست مليح، مديها حتى ما لقاها شبح، حتى ما لقاها شبح. صرت مثل المال وبالحرب فاقد الاغاني، هيك ونا للصبح، هيك ونا للصبح. يا اللي ما تنسونا ما.